حيد يا مسلم الفتلين الواديد، انا اريد يا كريدك مراجل عمك تعيد، او تخلي جثثه تارس البيت. دار علي يا مسلم يقول يطوع تشجعيني وبعم حيدر تذكريني، انا ما دام صمصايم بيميني او ما هاب من عزم يجيني، حتى تكاثروا علي بابي وامي. قال الطوع يا ابن عقيل ان العمر ساعة لا تجعله الا طاعة، انا وراك بجود الماي لا تهاب يا ابن عقيل. تقول لي يا مسلم ريت تسليم لا لك اخي ولا ابن يا عايم، انا تمنيت لان حسين يعلم والله كان اعتناك اليوم وتم، حتى وقعوا في حفرة الغدر والخيانة، اوثقوه كتافا واخذوه الى قصر الامارة. امر بي عبيد الله بن زياد أن يصعد بي إلى سطح القصر بابي وأمي. لما صعد بي بكر بن حمران اتجه نحو المدينة، قال السلام عليك يا أبا عبد الله، ارجع من المكان الذي أنت به، قد خانت بنا رآيانا حتى قطع رأسي. أين المنادي؟ رحم الله من نادى ومسلما ومظلوما ورموا جثته من أعلى السطح، يقول وجروا جثتي وجثة هانئ بن عروة في السوق. الإمام الحسين ضارب خيامه بالطريق. اسمع يا موالى أريدك تصور الحال، ها ضارب خيامه بالطريق، لا رسالة لا رسول من ابن عمه مسلم. لما جالس الحسين ينظر أطفال يلعبون، لكن طفلة مفروده يباوع جالسة في زاوية من زوايا الخيمة. يقول منو حميدة انت؟ قلت له نور عيني ابا عبد الله، انا حميدة يا عمي ليش ما تلعبين ويا العيال ويا الاطفال؟ تقول له عم ابوي صار لمدة غايب وقلبه يم ابوي، انا ينكسر خاطري لما اشوف كل طفلة بحضن ابوه وانا ابوي غايب يا عمي. بينما هي كذلك واذ يرى رجل يحمل علما اسودا قال الي به. لما اتوا به الى الحسين يا ابن العرب من اين مقدمك؟ قال سيدي من الكوفة. ايش عندك خبر؟ شفت هناك؟ قال سيدي عندي خبر بس ما احكي ابا عبد الله الا بحضور بني هاشم حتى نقيم عزاء. ها تقيم عزاء؟ نعم. يقول جاءوا بني هاشم وقفوا خلف الحسين. قال سيدي ما خرجت من الكوفة إلا وقد تركت جثتي مسلم وهاني يصحبان بالأسواق من مكان إلى مكان. ينجار عادل يستجير يكون، ينجار ولا منهم حليف الشرف، والله ينجار مثل مسلم صدق بالحبل، مثل مسلم صدق بالحبل ينجار وتتنومس بجت لآل أمية. هنا صاح زينب وين حميدة؟ هنا المصيبة. اسمع يا موالى الله يساعد قلب كل يتيمة
وكل يتيم فاقد أبو. صيحي لحميدة. جابت حميدة تشوف عمه الحسين يبكي، عمامه يبكون، يمسح على راس الحسين. تقول له ابوي وين، ابوي وين، عم نجدك يا حسين، عم ابوي وين، وين من احد غيب تمارد علينا، عمي والكوفة آلي خوينا، ولو داروا عليه من يعينه، غريب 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 وعمامه بالمدينة. يقول انا ابوك انا ابوك، وعماتك اذني، وبنات خواتك يسمعني، بويا اويل اويل على ابوك الراح مني. تقول له ما عاد قضاها الزمن بيعات، قضاها الزمن بيعات ما عاد، وانا المحتود قلبه قلت ما عاد، بويا ما عاد خبرك روح من فرقاك، بويا ما عايت عجيبة شلون ظلت روح بي. الأبيات وين؟ لما رجعت زينب لل40 ببي وأمي، وأرجع لك إلى كربلاء لأن اللوعة في كربلاء. يقول لما رجعت أيام ال40 زينب سلام الله عليها وأشرفت إلى كربلاء، يقول زين العابدين عمتي زينب، واحنا مقبلين على ايام ال40، وشوف المواكب جاي يشد وتطلع الكربلاء، وان شاء الله احنا وياكم نستقبل زينب وهي حافية القدمين بابي وامي، عبايتها كلها ترام. يقول وصلت الى كربلاء، يقول زين العابدين عمتي زينب ما انتظرت لما ينوخون الناقة وتنزل على كيفه، سوت مولا. يقول هوت بنفسها من على ظهر الناقة على قبر الحسين، الوحدها لا هي والعائلة، فرد طيح على قبر حسين، طاح نوحنتم والفصيل عليه، بويا ناحين شلون صياح يم القبر صاحين، يا راعي هالقبر جدك نساوين، تقول له قبرك لو ينكشف يا حسين قبرك، انا لحب اللحد واتمدد بكثرك، خويا شبيدي اشبيد ردت عمر دون عمرك، وانت اللي تغسلني يا الحسين. يقول بينما هي قامت العزاء عند الحسين تسمع بكاء خلفها، تباوع تشوف طفلة مفرودة من الضعن. عم انت منو؟ حميدة. اي عم انا حميدة. عم ليش ما تجين تبكين ويانا؟ قلت لها عم كل من راحت يم قبر ابوها واخوها وحبيبه، وانا ما لي قبر بيناتكم عم، لا اخوتي لهم قبر لا ابوي. الله يساعد قلبك مولاتي. تقول لا يمي، شايف الطفل لما ينهضم اللي ينصاع عليه لو ينضرب ما يشتكي لا لامه لا لاخوه لا لعمه، انا ابوش وقت يجي حتى يشتكي لك. تقول لا يمي لا يمي الابو حتى اشتكي له واحضن قبره بيدي وانتخيله، عملا واليجين لا واليجين ولا نجيله، وانا ظليت من بعد ذليله يا ابويا. تقلها وين تردين عم حميد وين تردين؟
عم يا ولياخذك وشلون تمشين قبر مسلم بعيد وانت تدرين يا عم الحق ليك لما تنوحين لزمت بايدها وجابتها عند قبر الحسين وشلون صار نياح عند قبر ابا عبد الله يا سكينة مهضوم تقول له ذليله بويا ذليله لبني اخلاف والده ذليله اخ بويا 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 تقول له ذليت ذليت بويا عقب عيناك ذليت يا غيبت ويا شمعة البيت ويا عزاني قبل ونتك ونيت وانا بليل ابو لا عاش قلبي تقول لي الكل لكم روح بويا كانت قعدتك وياي حلوه بويا لا جنة دهايار بيا السوى من عند خذاك الوقت قوه تقول هيبة هيبة الأبو اسمه شحلات وخيمة على عياله وبناته آخ بويا شبعان هضم يا الفاقدات يا الفاقدات أريد أمر للعليلة وكلنا أصحاب حوائج يا أخوان كلنا أصحاب مرضى والعراق بضنك إن شاء الله والعليلة تفك هاي الضنك إن شاء الله ببركة الحسين. العليلة موقفها مؤلم إلها موقف جدا مؤلم. الإمام الحسين لما جمع العائلة قالت لأبويا راح تطلع أبو علي؟ قال هي راح أطلع أبويا وانت ما تروحين مريضة وصعب عليك السفر. قالت لي أنا إلي يمك طلبتين أبويا. شنو طلبك؟ اسمع. طفلة مذهولة. الإمام الحسين وزع المهمات طبعا مرخصة الشيخ أنا أحكي لحضرتك. الإمام الحسين وزع المهمات قال لأبو فاضل قال له أخوي أبو فاضل راح تكون وياك مجموعة من النساء بحمايتك. الأكبر القاسم زين العابدين أولاد علي. العليلة وين راحت؟ راحت لعمها العباس قالت له عم أبو فاضل أبوي وياه خلاني. قالها لا مو وياه. راحت للأكبر أخوي على أبوي وياه خلاني. قالها لا مو وياي. للقاسم لزين العابدين عمومتها أولاد عمومتها مو وياهم. قعدت بزاوية من زوايا الحجرة وضعت رأسها بين ركبتيها. قالت أظن أبوي راح يخليني تحت ظله وتحت كنفه والأب أولى بابنته من غيره. بينما هي جالسة أشار للعباس قال له يلا خليه يبدأ الضعن بالمسير. يقول هنا اجت قالت لابويا انا الي يمك طلبتين. شنو طلبك؟ قالت له الطلب الاول اريد اشمك بنحرك اخير مره بعد لان انت تقول ما تروحين وياي وصعب عليك السفر بس انا اريد قبلك اشمك ارتاح. والطلب الثاني شنو؟ قالت له الطلب الثاني اريدك تعطينا عبد الله الرضيع هذا اخوي ابن امه وابوي اريد ودع اخر وداع. الله أكبر. اجتها رقية قالت لها على كيفك ويا نفسك انت مريضة وهذا يضر بصحتك. تقول أعزازن أعزازن كلهم علينا أعزازن ما لايقنا ما لايقنا ابويا الذوب الحزن ما لايقنا. تقول ما شبع منا ما شبع منا يا بعد القلب ما شبع منا وأيسنا منا راح الأبو وأيسنا منا. الإمام الحسين جاب الرضيع انطال العليلة ضمته إلى صدرها. الرضيع أخرج يديه من القماط واعتنق فاطمة. جاء الحسين يريد يفرغ يدين الرضيع فما استطاع. تقول لابويا مو عليلة مو عليلة تاخذني وياك بويا مو عليلة ويا مو ثقيلة مو ثقيلة ترى عاينة بضعنكم مو ثقيلة. تقول له ذليلة ذليلة لبني أخلاف والدها ذليلة
بويا حمل وقاع ياون يشيل حباغه وبكوا من دمع حيله وراحوا يرضع دمع يسيل. الله يساعد قلبك مولاتي. العليلة قالت انا راح اروح لحجرتي الم هدومي. اسمع شلون عندها امل، اريد الم هدومي واجي اوقف قبال ابوي الحسين بلكي ينكسر خاطره وياخذني ويا ابا عبد الله. يقول بينما هي ذهبت الى حجرة الامام الحسين كل من صاحب اسمها رقية للضعان، ليلى، رباب، زينب، ام كلثوم. يقول هنا رقية ما راحت ويا عماته واخواته، وين راحت؟ راحت الحجرة العليلة. شافتها تلم بالهدوم بأبي وأمي بين فرحانة بين لا. قالت خي بسك لا تلمين لا تلمين. عجيب ليش بسك لا تلمين هدومك ويانا ما تروحين. الله أكبر. قالت لها ما شفت إلك محمل ويانا، أبوي ما خلالك محمل وأبوي جاي يصعد بالعيال. أقبلت ملهوفة، أقبلت مهرولة إلى أبي الحسين. الحسين لما شاف هذا المنظر أطرق رأسه إلى الأرض إجلالا وأحياء من فاطمة العليلة. يقول لها جت فاطمة يم الشفية الشفية أشو محمل يا أبويا ما أكلي. اسمع هاي كلمة توجع القلب. تقول له شي علبية شي علبية من تعاجزت شي علبية. اخ تقول له جي علبية من تعاجزت شي علبية. قال لها بني إذا وصلت العراق وأنلت المراد أبعث إليك عمك العباس أو أخاك علي وتأتي معه بالعز والجلال. قالت له أنا بخدمتك أبويا، بس هلا بي راح بخلوه حيد بالدار أبو علي، واليوم المريض ما إله غير أهله يا أبويا.